أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله سبحانه وتعالى. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله. الله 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 يا رب. إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض. الله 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 لا إله إلا الله. أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا. فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. الله لا إله إلا الله. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا. الله الله الله. والله على كل شيء قدير. إلا تنصروه فقد نصره إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا.
وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم صدق الله العظيم.